إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. أيها المسلمون، تفضل الله على خلقه بتنوع العبادات، منها ما هو باطن في القلب، ومنها ما هو ظاهر على الجوارح، وأركان الإسلام والإيمان مدارها على ذلك. وقد عاد الحجيج من بيت الله الحرام والمشاعر بعد أداء أطول عبادة بدنية. قال شيخ الإسلام رحمه الله: واستعمل النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر على أول حجة حجت من مدينة النبي صلى الله عليه وسلم، وعلم المناسك أدق ما في العبادات، ولولا سعة علم أبي بكر لم يستعمله النبي صلى الله عليه وسلم أميراً على الحج في السنة 9 ليعلم الناس أحكام الحج، لأنه أفقه الصحابة. في الحج تظهر عظمة الإسلام في توحيد الشعوب على الحق وجمعهم على كلمة الإسلام، يقصدون مكاناً واحداً، ويدعون رباً واحداً، ويتبعون نبياً واحداً، ويتلون كتاباً واحداً. فيه تزول فوارق زخرف الدنيا، ويظهر الخلق سواسية لا تمايز بينهم في المظهر، فالجميع في لباس كلباس الأكفان. والله سبحانه يظهر آيات لخلقه على صدق رسله. فإبراهيم يدعو ربه: فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم، فاستجاب الله دعاءه. وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. قال ابن كثير رحمه الله: فليس أحد من أهل الإسلام إلا وهو يحن إلى رؤية الكعبة والطواف، والناس يقصدونها من سائر الجهات والأقطار. والمخلص يستجيب الله دعوته ولو بعد مماته. وفي كل عام يظهر أثر دعوة الخليل، فيستجيب المسلمون لدعوته، ويقصدون مع مشقة السفر وادياً لا زرع فيه، ليظهروا افتقارهم إلى الله بوقوفهم في عرفات والمشاعر، وذلهم للرب سبحانه بتجردهم من المخيط وحلق رؤوسهم خضوعاً له. والله سبحانه وعد بحفظ هذا الدين. ومع تطاول الزمان وتقلب الأحوال ووجود الكثير من الحروب والفتن والفقر والرخاء، إلا أن هذا الدين بقي ناصعاً تاماً مبيناً كأن الوحي نزل اليوم. فيلبسون ما لبس النبي صلى الله عليه وسلم من إزار ورداء، ويلبون بتلبيته، ويرمون كما رمى، ويطوفون بالبيت كما طاف. والوفاء من شيم الرجال. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم صبر على الأذى والكروب لتنعم أمته بالهداية. قال لعائشة رضي الله عنها: يا عائشة، لقد لقيت من قومك ما لقيت. رواه البخاري. والصحابة رضي الله عنهم هجروا الأوطان وتغربوا في البلدان لحمل رسالة النبي صلى الله عليه وسلم وتبليغها بعزم وأمانة، ونشر الإسلام في الآفاق بالدعوة والقدوة. وواجب على المسلم أداء حقوق النبي صلى الله عليه وسلم لما قدمه لهذا الدين من محبته عليه الصلاة والسلام وتأسي به،
والوفاء لصحابته رضي الله عنهم بمحبتهم والترضي عنهم والذب عنهم. والإخلاص لله في كل عمل شرط في قبوله، والله غني عزيز لا يقبل عملا لم يرد به وجهه. قال عليه الصلاة والسلام: إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. رواه أبو داود. ومن أدخل في عبادته رياء أو سمعة أو ابتغى مدح الناس له لم تقبل منه عبادته، ولن يكون له منها سوى التعب والنصب. قال الله عز وجل في الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. رواه أحمد. ومن أخلص لله تقبل الله عمله وضاعف أجره. قال سبحانه: والله يضاعف لمن يشاء. قال ابن كثير رحمه الله: أي بحسب إخلاصه في عمله. ومن اقتفى أثر النبي صلى الله عليه وسلم في حجه حري به التأسي به في شأنه كله، وذلك سبيل الظفر والفلاح. قال عز وجل: وإن تطيعوه تهتدوا. وقال عليه الصلاة والسلام: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا، كتاب الله وسنتي. رواه مسلم. والنعم تدوم وتزيد بالشكر، ومن أدى عبادة وحمد الله عليها يسر الله له عبادة بعدها لينال ثوابها. قال سبحانه: والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. ولذا شرع قول الحمد لله 33 مرة دبر كل صلاة مفروضة لشكر الله على أداء تلك الفريضة. وأمارة قبول العمل الصالح الحسنة بعده. قال سعيد بن جبير رحمه الله: من ثواب الحسنة بعدها، ومن عقوبة السيئة بعدها. والمسلم إذا فرغ من عبادة أعقبها بعبادة أخرى. قال سبحانه: فإذا فرغت فانصب. قال ابن الجوزي رحمه الله: أي فادأب في العمل، ولا تنقطع عبادة المسلم إلا بالموت، كما قال سبحانه: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وإذا عمل المسلم عملا صالحا وجب عليه حفظه بالحذر من الوقوع في الشرك، إذ هو يحبط الحسنات. قال جل وعلا: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. قال ابن القيم رحمه الله: إذا أراد الله بعبد خيرا سلب رؤية أعماله الحسنة من قلبه والإخبار بها من لسانه، وشغله برؤية ذنبه. وسؤال الله قبول العمل الصالح من صدق الإيمان. بنى إبراهيم عليه السلام الكعبة ودعا ربه: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. والثبات على الدين من عزائم الأمور. ومن دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: ثبت قلوبنا على دينك. رواه ابن ماجه. ومن لبى في حجه بالتوحيد وكبره في العيد وجب عليه الوفاء بوعده مع الله، وذلك بأن لا يدعو سواه ولا يلجأ إلى غيره ولا يطوف بغير الكعبة. قال سبحانه: والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير ومن توجه إلى الله أعانه. قال سبحانه: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. وليس من شرط صحة الحج زيارة المدينة،
بل قصد مسجدها سنة رغب فيها النبي صلى الله عليه وسلم للحاج وغيره بالصلاة فيه، فهو أحد المساجد الثلاثة التي لا تشد الرحال إلا إليها. قال صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: مسجدي هذا والمسجد الحرام والمسجد الأقصى. متفق عليه. وصلاة فيه عن 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. ومن وصل إلى المدينة وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى صاحبيه أبي بكر وعمر رضي الله عنهما، فمن المشروع له زيارة مسجد قباء. قال عليه الصلاة والسلام: من تطهر في بيته ثم صلى في مسجد قباء كان له أجر عمره. رواه ابن ماجه. ويشرع له زيارة مقبرة البقيع وشهداء أحد للدعاء لهم وللعظة والعبرة بتذكر الآخرة. والميت لا يملك لأحد نفعا ولا ضرا ولا يتعلق به، وإنما يدعى له بالمغفرة والرضوان، ومن يدعى له لا يدعى مع الله. قال سبحانه: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذن من الظالمين. والموفق من اجتهد في طاعة ربه وسار على هدي نبيه عليه الصلاة والسلام، وحاسب نفسه في حياته وسارع إلى الخيرات وفاز بالباقيات الصالحات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أيها المسلمون، من أدى فريضة الحج حري به بعد أداء هذا الركن أن يحفظ صحيفته بيضاء نقية، فإنه من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه، وأن يكون قدوة لغيره في الصلاح والاستقامة والتفقه في الدين والمحافظة على الصلوات جماعة في بيوت الله. ويجب أن يكون داعياً بالحكمة والموعظة الحسنة، مبتدئاً دعوته بذوي القربى، وصادقاً مع ربه في دعوته وفي سائر أعماله. فالزموا سنة نبيكم عليه الصلاة والسلام، وأخلصوا لربكم، واحرصوا على نفع إخوانكم المسلمين وتعليمهم ما ينفعهم وما يصلحهم من أمور الدين. فلأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. ثم اعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على نبيه، فقال في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم تقبل من الحجاج حجهم، واغفر ذنبنا وذنبهم، واجعل حجهم مبرورا وسعيهم مشكورا،
وعملهم متقبلا يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا لهداك وأسبغ عليه لباس الصحة والعافية يا رب العالمين، واشفه مما ألم به يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهدنا وسددنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا. الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام